السلام عليكم. من بعدنا شفنا كيفاش كنزيدو كاع لي تيب ديال لي برودوي. فهاد لا فيديو غادي نشوفو كيفاش نزيدو اون فونت، اولا دابور غادي نزيدو واحد لاشا، حيت قبل ما نديرو لا فونت خصنا نديرو ان اشا. فاش كنجيو لاباج ديال لاشا كيعطينا لو فورنيسور، كيقولنا دخل لينا السميه ديال لو فورنيسور. الا ما كانش عندك كتزيدو هنا مسيو، باغ اكزومبل ابراهيم. هنا لو نون، هنا لو نون دو لونتربريز مثلا. سميو مثلا ديجيتال شي حاجه كيبيع لي بي سي باغ اكزومبل، سميو ديجيتال. هنا الاي دي، المهم اللي فيهم ايطوال اللي خصهم يتعمرو اوبليغاتوارمون. هنا لي كونديسيون دو بايمون. هاد الكونديسيون دو بايمون لاش كتليق باغ اكزومبل فاش كدير هنا لي موا وكيتسالك داك لو فورنيسور، كتبقى تطلع لك في لاباج داكوي بلي راه هاد خونا هذا راه كيتسالك واحد لو مونطون قد وقد او بو دي جور، او بو دي جور اولا او بو دي موا، او بو دي جور او بيان او بو دي موا. هنا النيميرو باغ اكزومبل هو هذا، لا فيل شي سي با اوبليغاتوار. انا كنجيو كنسوفغارديو، يعني غادي نمشيو عند مسيو ابراهيم اللي عنده واحد لونتربريز سميتها باغ اكزومبل ديجيتال. هنا كيقول لك ستادي داشا، لو ستاتيو داشا، واش يلا اتكوموندي، واش اون اتوندون، واش روسي. هادي باغ اكزومبل جا عندنا السيد صافي ليفرا لينا المسائل ديالنا. هنا كنديرو فين غادي يكون هاد انا ديبو باغ اكزومبل ان. هنا نديرو باغ اكزومبل فهاد لا كوموند غادي يكونو نديرو لي جورنيت. وهنا كنزيدو لي برودوي اللي غنشريو من عندو. باغ اكزومبل نشري عندو داك الاش بي نيت، بافيون. نشريو عندو لامبريمونت، نمشيو عندو واحد لو نوفو تا هو لو نوفو. 3 ديال لي برودوي كونتيتي تاع الشان نشريو عندو مثلا 10، نمشيو عندو 15، نمشي عندو 6. هذا بورسونتاج ديسكونت إلا كنتو كتخدمو بيه. كو اونيتير افون لو تاكس، حنا اصلا ما حددناش لا تاكس في هاد لابليكاسيون، مي الا بغيتو تزيدو لا تاكس راه كتزيدوها في البارامتر في لي تاكس، فهنا في لي تاكس دامبوزيسيون. لو كو اونيتير افون لا تاكس، انا افون لا روميز 3500. الا درتي 38% غادي يعطيك كتبيعو 9000 درهم. نخليو 9000 درهم نيت. هذا نديرو ليه غير باغ اكزومبل 1000 درهم. وهذا مثلا هنا لو بري دو فونت، هنا لو بري داشا. باردون، بري داشا هنا غادي نديرو دو نوفو غادي نديرو مثلا شرينا ب5000 درهم. الا درنا مثلا 25% ديال الربح هو اوتوماتيكمون يحسب لينا المونطون باش غادي تبيعو 6250 درهم. ندير مثلا نبيعو ب 8500 درهم، هو حسب لينا بلي راك رابح فيه 70%. هنا كيعطيك لو نومبر توتال ديال لي زارتيكل، هنا لو مونطون توتال اللي هو 101000 درهم، 750 يعني 10 مليون. هنا كيقول لك لو مونطون دو لا روميز، الا كان هذاك غادي يدير لك لا روميز كتزيدها هنا. هنا كدير واش فيكس ولا بورسونتاج. الا درتي فيكس مثلا نقولو دير لك واحد لا روميز ديال 1000 درهم، يعني داك لو مونطون اللي هو 101000 غتنقص منه 1000 درهم. شتا نقصت منه. هنا كتزيد الا كانوا لي فخي دي ليفريزون باغ اكزومبل نديرو مثلا 500 درهم. لاحظوا هنا غادي تولي 101250 درهم الا كان عندك لي فخي دو ليفريزون. هنا الا بغيت تزيد لي ديتاي ديال ليكسبيديسيون، يعني انت غادي توصلك. هنا اللي عندك لا طاكس اوكان لحقاش ما زدناهاش، كنزيدوها في ديك البلاصه اللي بغيت تكون قبيله. انا بغيت نزيد دي نوت. هنا في لو بايمون، لو بايمون كيقول لك واش بغيتي اسبيس كارت تشيك فيرمون اوتر. هنا لي بايمون بيرسوناليزي كتزيدهم، بايمون بيرسوناليزي كتزيدهم من بارامتر. يعني الا كان عندك مثلا شي تيب اخر، شي باغ اكزومبل وافا كاش ولا شي ويسترن يونيون ولا شي حاجه بحال هكا كتزيدهم من هنا. سينو حنا باغ اكزومبل غادي نديرو مثلا شيك. هنا كيقول لك زيد لي النيميرو الشيك، مي سي با اوبليغاتوار. بغيتي تزيدو كتزيدو، ما بغيتيش ما تزيدوش. شي رقم بحال هذا مثلا.
هنا لو كونت دو بايمون غادي نشوفو باقي كيفاش كنزيدو هاد لي كونت. هما لو كونت ديال البنكه ديالك اللي بغيتي يكون اسوسي لهاد البايمون هذا. ما بغيتيش ما كتخليه خاوي. الا ما بغيتيش تزيدو هنا لو بايمون الا خليتيه زيرو راه يكون كتحسب عليك بلي راه كيتسالك هاد لو مونطون اللي هو 101,250 درهم. نفترضو حنا خلصنا غير 10,000 درهم ولا نديرو 20,000 درهم، باقي كيتسالك 81,000 درهم و250 كريدي. كنجيو هنا كنسوفغارديو. هذا بالنسبه لاشا. هنا كيطلع لك لي توليزاشا ديالك. مسيو ابراهيم غوسي ستاتي دو بايمون بارسيال، حيت ما مخلصش كامل. كون كان مخلص كامل غادي يطلع لينا باي بحال هذا. كون كان ما مخلصش كاع غادي يطلع لينا دو بحال هنا. ها لو توتال. انا كيعطيك لا دات ديالك هنا الريفيرونس ديال لو بايمون ديالك. بغيتي تشوفو بغيتي تامبريمي كدير امبريسيون هنا. يعني عندك بزاف ديال لي شو كيخرج لك داك لو بايمون ديال لا فاكتور ديالك فيها كاع دوك المسائل اللي شريتي هنا. بغيتي تموديفي كتموديفي، بغيتي تمسحو كتمسحو، بغيتي تخلص تزيد واحد لو بايمون باغ اكزومبل، بغيتي تفيرسي لهاد السيد هذا شي حاجه كتزيد هنا. باغ اكزومبل جينا بغينا نفيرسيو ليه واحد لو مونطون، بغيتي تخلصو كامل راه كيتسالك 81,000. ما بغيتيش كتزيد غير مثلا غنخلصو مثلا غير 50,000 درهم، 5 المليون مثلا اون اسبيس خلص عليه كاش. كونت دو بايمون بغيتي تاسوسيه مثلا في هاد لو كونت عندنا فيه 13,200 درهم وهاد لو كونت فيه 5,900 درهم. نكون اسوسيه لهذا كتسوفغاردي. ردو البال عاد 81,000 درهم واش تنقص ولا لا. نقصت لنا 5 المليون ولات 31,000 درهم اللي كيتسالك بايمون. Et d'ailleurs, vous allez trouver, voir les paiements. ندخل للديريكت من هنا. هنا كيطلع لك ليستوريك ديال لي بيمون ديالك. المره الاولى خلصتي شيك 20,000 درهم، المره الثانيه خلصتي سبيس 50,000 درهم. عندك لا دات هنا، عندك هنا لو نيميرو دو ريفيرونس ديال البايمون ديالك. بغيتي تامبريمي كتامبريمي حتى هو. اش عندنا باقيين هنا؟ عندك لو روتور سور اشا. يعني مثلا بغيتي ترجع لي واحد لا كونتيتي، افترضوا بغيتي ترجع شاطوريك ولا شي حاجه، المهم بغيتي ترجع بغيتي دير واحد لافوار واحد لو روتور. افترضوا بغينا نرجعو عند اش بي بافيون، ديجا شرينا من عنده 10، غنرجعو ليه باغ اكزومبل 5، الاخرين ما نرجعو منهم والو. يعني غيرد لينا 32,000 درهم و500. وانا ندير مثلا ربعة مثلا كتسوفغاردي. هنا لو روتور سور اشا كيطلع لك هنا كيقول لك هنا لاشا باغون، يعني لاشا الاولى اللي هي هادي توتال 26,000 درهم، يعني رجع لك 26,000 درهم. دونك اذا رجعنا لا ليست دي زاشا نلقاو بلي كان كيتسنى 31,000 درهم، ولكن رجع لينا 26,000 درهم. وهنا كتزاد هاد لو بوطون هذا ديال اللي راه رجع لينا. هنا الا بغيت ابديتي ستاتيو، هاد لو ستاتيو ديالك هنا الا بغيت تمسحو. المهم هادو هما لي فونكسيوناليتي اللي عندك هنا. هنا ديال نوتيفيكاسيون دي زارتيكل اوسي، هنا كنكونفيغوريوها ابخي في واحد لا فيديو. يعني وقت ما كتشري شي ارتيكل كتصيفط ايميل الفورنيسور ديالك بلي راك صافي راك توصلتي بالارتيكل ديالك. يعني كما شفنا في هاد لا فيديو كيفاش كنديروا واحد لاشا، غادي نديرو باقي واحد لا فيديو اخرى نديرو كيفاش كنديرو اون فونت.